مقطع علي، والاسبوع الورا على فاروق، والورا على نايف، وبالعيد على طاهر. هاي اتفقنا، واللي يعلسنا وما يسوي نشبعه كتل. والله يعلسنا وما يسوي مفطح، ما يلوم الا نفسه. يلا شباب اكلوا اكلوا. شباب شوف الهلال ايش كبره، صدق من قال باكر رمضان. طاهر الصراحة كنا 3 برمضان ولا كنا أول يوم. حتى لو صار له 3 ايام، هو احنا صارنا اسبوع صايمين. نايف الصوم انت وفاروق لو لا؟ لا يا اخوي احنا ما نصلي، شلون نصوم؟ شباب انا هاي السنة نويت اصوم ويوم ما افطر، ويجوز حتى العيد اصومه. والله كفو منك. تا حتى انا اصوم، خو مو اظل فاطر لوحدي. هاي نتسحر سوا مثل العام ويوميا يوم واحد. لا اخويا هاي السنة الوضع يختلف. شلون يعني؟ هاي السنة كل اسبوع يوم واحد يسوي لنا مند طل كامل. لا شنو السالفة، طل هواي، 4 كيلو لحم كافي. يا اخوي يا هواي، هو بس سنة مرة. انا ما عندي مشكلة اسوي. نايف تسوون انت وفاروق اذا جاكم السرة؟ اي نسوي، ما عندنا مشكلة. انا ضام 3 ملايين وقت العوز، اذا تريدون اسويكم بعلان. هاي يا اخوان اتفقنا، وما نريد علاسة، اللي يعلسنا نزعل عليه واحتمال نتعارك وياه. هاي اتفقنا، بس السحور شلون؟ السحور نفس العام، كل يوم يوم واحد، والمفطح كل اسبوع يوم واحد. هاي اتفقنا، يا اول يوم ويا ثاني يوم. اول يوم عليك وثاني يوم على فاروق. اقول لك انت جاي تقصد اول يوم وثاني يوم على السحور لو على المفطح؟ نسيت، اقصد على المفطح، اول اسبوع على اليمن. اها، اول اسبوع عليك وثاني اسبوع على فاروق وثالث اسبوع على نايف ورابع اسبوع علي. هاي اتفقنا. يلا مشونا خل نروح للبيت، والليلة السحور يمي. يلا مشونا.